أزول فلاون أيتما يسما، أزول أمقران. بكل حزن وأسى علمنا بوفاة الزميلة تين هينان. كما قلت لكم الصباح sur الخبر اللي جانا هذاك، خبر يعني رسمي على حساب les réseaux sociaux وعلى حساب الاهل نتاع المرحومة تين هينان. تين هينان لاصب سعدون توفيت يامس dans des circonstances, hein, la défunte, notre consœur, journaliste à Algérie en Tamazight, est décédée, elle est morte hier dans des circonstances vraiment douteuses. Pour l'instant, il n'y a pas vraiment quelque chose de concret, comme on dit, ما كانش حاجة يعني رسمية، mais على حساب كيف يسموا الإذاعة الوطنية اللي داروا يعني vraiment je suis vraiment surpris. تموت صحفية يا ناس، une journaliste d'une radio, d'une télévision, chaîne de télévision, qui est décédée, il n'y a même pas un mot sur la télévision. Et même pas un mot. Ils ont mis un communiqué sur leur page Facebook, hein, je ne sais pas, bon. Maintenant, depuis tout à l'heure, je suis en train de surfer sur les quatre chaînes ou les cinq chaînes de télévision, et même sur les autres télévisions privées, pas un seul mot. Pas un seul mot. Cet état de fait hein, a donné l'occasion aux internautes de dire, je dis pas n'importe quoi, parce que c'est vrai, que la défunte a été égorgée vraiment par son mari. Donc si cet état de fait va se confirmer, c'est un drame. C'est un drame, comme je vous ai dit hier, pour la femme qui a été aussi tuée à Tébessa. Ça ne sera pas la première et ça sera pas la deuxième. Ou la troisième ou la dernière. Ça sera encore, l'hémorragie restera toujours comme ça, tant que ce pouvoir, hein, tant que ce pouvoir ne fait rien du tout, ne fait rien du tout pour, comme on dit, hein, pour stopper cette violence. Mais même, ce n'est pas parce qu'aujourd'hui on va condamner ce criminel qui est son époux. Toujours, il faudrait prendre ces informations avec prudence. On ne sait rien. Les officiels ne donnent rien. Comment voulez-vous qu'on sache ce qui s'est passé? Pour l'instant, il n'y a rien. Rien du tout. Sauf les proches et le cousin de notre consœur qui a écrit sur sa page Facebook aussi que cette femme a été, bon, il n'a pas dit qu'elle a été assassinée, il a dit que sa disparition était, si vous voulez, un petit peu, n'était pas une surprise. Je ne sais pas qu'est-ce qu'il veut dire, mais on ne sait jamais si elle a des problèmes avec son époux, je ne sais pas pourquoi il a écrit cela, mais je ne sais pas du tout, du tout, du tout. Alors, les sources qui restent confirmées, comme vous avez vu sur ma page Facebook, hein, ils font état de l'assassinat de cette journaliste, hein, Tinhinan Lasseb Sadoun, hein, qui était, selon, c'est toujours, je dis toujours, c'est pas moi qui dis, hein, ce sont les informations qu'ils disent sur Facebook et sur les réseaux sociaux, qu'elle a été égorgée par son époux. Donc ce drame a eu lieu, hein, le mardi 26 juillet, donc hier. Donc selon des témoignages, pour l'instant, les circonstances de ce crime n'ont pas été divulguées, on ne sait rien du tout. Mais cela ne change rien en la donne. Ne change rien en la donne. Comme on vous a dit il y a plusieurs mois, il y a plusieurs années, hein, lorsqu'on dit que la femme, elle est toujours esclave, elle est toujours, comme on dit, elle resubit toujours les violences, que ce soit du père, que ce soit de l'oncle, que ce soit du frère, que ce soit d'un proche parent, que ce soit même des gens extérieurs, étrangers à sa famille. La femme, elle est là, elle subit je ne sais pas moi, elle subit tous les malheurs comme on dit, de ce qu'on peut dire aujourd'hui, tous les malheurs, elle est là. On dirait que cette femme-là, je ne sais pas pourquoi, ce n'est pas un être humain, ce n'est pas, je ne sais pas quoi, donc voilà. Et le problème, c'est que rien n'a été fait et rien ne se fait pour abolir ces trucs-là, pour abolir cette violence. Rien ne se fait, rien ne se fait. Une femme, elle est morte, on dénonce, on pleure, On dénonce, on pleure, mais ça continue, ça continue. Pourquoi? Parce que le pouvoir ne fait rien, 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 rien. Et même, comme je vous ai dit, l'époux, c'est vraiment l'époux qui a tué. Moi, je dis que c'est un criminel, certainement. Quelqu'un qui tue, c'est un criminel, certes. Mais moi, je prends la défense, hein, c'est-à-dire je ne suis pas avocat, mais je dis bien que cette personne-là, c'est une personne qui est aussi victime. Elle est victime, elle est victime de la société, elle est victime de l'école algérienne, elle est victime de ce pouvoir qui n'a pas, qui n'a rien fait pour comment dirais-je, pour abolir, pour enlever comment on dit, cette violence, que ce soit contre la femme ou contre autre chose. La violence, elle est là dans les écoles, elle est là dans la rue, elle est là partout. Donc, كيما حبيتو نقول لكم يا ناس، هذه الصحفية اختنا هذه اللي توفات، ما كان حتى خبر من الصباح لليوم لدرك، ما كان والو، ما هضروش عليها خلاص خلاص. كيفاش يرحم والديكم صحفية نتاع اذاعة وطنية ما ينجموش يديروا هكا بالبنت العريض، يعني بلي توفات، ولا يمدوا يقولوا بلي راهي تقتلت، ولا يقولوا هي حاجة، ما ينجموش. كيفاش ما تنجموش تقولوا هادشي هذا واش صرا؟ علاه ما تنجموش تقولوا شي هذا؟ تسناو في كيف اسمهم في المعاليم نتاعكم يعيطوا لكم بالتليفون يقول لكم حطوا ولا ما تحطوش. لو كان انا جيت صحفي نحطها ونحط نقدم الاستقالة نتاعي، اذا باش حيديروا لي مشكل والله غير نقدم الاستقالة نتاعي. انا نهار قالوا لي ما تجيش تكتب وما تجيش تقول باللي الاسلاميين دمويين، قلت لهم نكتب ونزيد نكتب، نكتب ومازال نقول باللي الاسلاميين الدمويين. كيفاش الناس اللي ذبحت les bébés، الناس اللي ذبحت الاولاد، الناس اللي ذبحت الاولاد الكبار، الاولاد الصغار، اللي ذبحت حتى كيف اسمه les fœtus هذوك جبدوهم من كرش اماتهم وذبحوهم. كيفاش تقول لي انا ما تقولهمش باللي c'est des criminels؟ واش نقول لهم؟ كيفاش ما نقول لهمش باللي راهم islamistes des criminels؟ علاش مش criminels؟ C'est des criminels، c'est des criminels. نعم. كيفاش حبيتني ندرك انا هادشي هذا؟ ما ندركوش ونقولوا راسي مرفوع. كيفاش نتوما حبيتوا باش تقعدوا نتوما في السلطة باش حنا ما نكتبوش وما نقولوش؟ واش نقولوا عليهم؟ واش نقولوا عليهم الناس هذو مساكن؟ مساكن هذو خاطيين يذبحوا برك هذو، واش ما داروا؟ سبحان الله، سبحان الله، كاش ما داروا الناس هذو؟ ما داروا والو. غير قلت برك غير شفتو qu'est-ce que j'ai partagé dans ma page Facebook على الطفلة مسكينة اللي تحوس على اختها. روحوا تقراو وتشوفوا، روحوا تقراو. واللي انا ما فهمتش الناس هذو، والله ما فهمت الناس هذو. نتوما عباد زعما، نتوما des êtres humains. نهضر على الناس هذو اللي يقول لك علاه تقول كيما هكا ولا تكتب كيما هكا. انا كي نقرا موضوع كيما هذا اللي دارته هاد الطفلة هذه اللي j'ai partagé son truc، نتألم كيما هذه اللي راح تحوس على اختها. هاي دارت la photo نتاع لهنا، روحوا تشوفوها sur ma page Facebook، هاي لهنا روحوا تقراوها. اللي ما يتألمش من القراية من واش قالتها الطفلة هذه راه ماهوش ادمي، نقول لكم الحق، ماهوش والله ما هو انسان. انا نقول لكم الحق وسامحوا لي. كيفاش المرأة تحكي وتقول لهم كيفاش ولاو ذبحوا خويا وذبحوا، دخلوا علينا les criminels الذباحين، ومن ثم اختي ما تلقيتهاش كما اللي يعرف عليها ولا منا ولا منا، وما تقيسكم والو. يعني حيوانات نكون نقول لهم كيما هكا والله العظيم غير يتقاسوا وانتم ما تقيسوش. يا خويا ماينه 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 ماينه، ما على باليش واش عندكم لهنايا، قلب ولا نكون نحلو بالك نلقاو الحجر والله ما نعرفوش نلقاو. mais نتوما بن عمي نتوما des sauvages، نتوما سامحوا لي نهضر على الناس هذو اللي يقول لك ما تقولش هك ودرك هك ودرك. علاه ندرك؟ علاه ندرك؟ علاه ما نقولش؟ علاه ما نقولش؟ علاش؟ كيما قال كيف اسمه ال journaliste نتاعنا ربي يرحمه، علاه ما نقولوش؟ نهضروا داك ميت ميت اليوم غدوه غير غدوه، eh ben il faut تقول، il faut تقول. طه جاود قال لهم، طه جاود قال لهم، قال لهم il faut قالوا تهضر تموت، ما تهضرش تموت. Eh ben اهضر خير وموت، c'est tout. هكا واش قال طه جاود. سبحان الله العظيم. دركوا حاجة كيما هذه، الطفلة مسكينه هذه كيما قالوا واحد توفات، اسيدي اذا تموت ربي، الناس كل تموت ربي يرحمها. قال اخويا راهي ما تموت رب العالمين، كل كيما قال واحد وخلاص. mais اذا قتلها السيد، قال قتلها السيد وين المشكل؟ علاه دركوا برك واش كاين يعني، واش هو دركوا؟ حسبتوا بكري كي بكري كان في التلفزيون كي ما تهضروش الناس تاع التلفزيون هذا تاع الدولة خلاص ما واحد ما يقول. اليوم الناس كل صحفيين، الناس كل ها انتم روحوا هزوا من الصباح والناس تدير والناس تكتب والناس تدير منها. وعلاش؟ اي الناس من الصباح وهي تكتب. نفندوا الخبر. اذا انا ما نظنش كاين الخبر نجمو نفندوه، parce que لو كانت الطفلة ما صرالها والو كانت هي بعد تخرج وتكتب وتقول لهم باللي non ما صرا لي والو. Mais مادام كان فيها الخبر هذا ما تركوش، اذا نهضروا شي اللي صرا يكون وشي هو. ما زلتوا تستناو المعالم نتاعكم يعيطوكم بالهاتف. هذه هي الجزائر الجديده. ما زلتوا ما تنجموش تحبسوا هذو نتاع اللي يخدموا معاهم. والله ماينه، والله غير ماينه، والله غير ماينه. باين بلي vous êtes des matérialistes، ولا غير باين عليكم بلي نهضر مع les journalistes نتاع la chaîne 4 هذه. والله غير باين عليكم بلي vous êtes des matérialistes وما تحشموش على رواحكم. ما تنجموش ديروا une heure اليوم، ما تخدموش، ما تنجموش وتكتبوا كما قال واحد، قال احنا ما كناش خدامين اليوم خاطرش رانا en deuil على جال الزميلة نتاعنا اللي تم اغتيالها ولا اللي توفات فيها وكذا وكذا وكذا. ما ديروا والو، انتم قاعدين من الصباح ديروا في les films، من الصباح قاعدين يديروا في les films. هاو نعطيكم باش ما تقولوش باللي منا ما عنديش الدرج. كي كنت نتفرج في رحت la chaîne 4 باش نشوف ترى qu'est-ce qui se passe. ها هيك، ها هما الناس، باش ما تقولوش حنا قاعدين نكذبوا ولا نديروا ولا من الناس. تشوفوا، استناو نعطيكم. Voilà، ها هي، ها واش قاعدين دايرين. ها هاي la chaîne 4، تفضلوا. الحب يسمدي وروح انت سي جزفريش، بصح يستاهل نتشغل مني خد اني خد. هاي la chaîne 4، ما كاين والو، rien du tout. والله تقول، والله ما تقول ما تكلب. هاي يا سيدي، والله تقول ما تكلب. حتى الكلب، حتى الكلب يا ناس، والله دوكا عادوا كيموتوا الكلاب والله هما ليهم يبكيو عليهم. هاي يا سيدي، والله غير يموتوا الكلاب يموتوا عليهم وهذا يبكيو عليهم. وهذا المسكينة، هذه المغبونه هذه اللي صار لها ما نعرفوش صار لها. كيما قال واحد لا هضر واحد، كل ما صرا والو، كل ما صرا والو. حتى ولو هذا راجلها قتلها وهرب طلع للجبل، نقولوا حنا ما على بالناش، ما نعرفوش حنا واش صرا. حنا نقولوا بك هذا الشيء اللي نقولوا فيه كله مش تاعنا حنا، parce que حنا ما نجموش، انا ما نجمش، مانيش sur place باش نروح ندير enquête، je suis pas sur place. Mais يا ناس يرحم والديكم روحوا كيما قال واحد la télévision normalement هو ما قال ولدي اليوم يا لازم تبدلوا الذهنيات نتاعكم يا ناس. وعلى هذا قلنا لكم بلي راكم ما تنجموش ديروا جزائر جديدة بعقليات قديمه. Jamais تصرا هذه، jamais تصرا. انتوما نتاع بكري تروحوا تخليو بلايصكم يجيو الناس اخرين دوكا ما تقدروش. ما اذا تحاولوا ما تقدروش، vous pouvez pas. انتوما تاع القدم تسناو ديما المعالم يعيطوكم بالتليفون، تخافوا على شهريتكم، تخافوا على رواحكم، تخافوا تحاوزوا، تخافوا منا. Non، لازم تخليو الناس اللي فحوله، اللي رجال ونساء، كانوا حتى نساء فحلات يجيو نخدم. يا خويا ما عجبك الحال خلاص تفضل. وما ننساش انا واحد الطبيبه في كيف اسمها في la protection civile، راحوا باش يجبدوا زوز ولاد مساكن من le puits. كي جبدوهم لازم لهم الاكسجين باش ينجموا يمنعوا الولاد، ما عندهمش الاكسجين. الطبيبة ما حبتش تمضي على كيف اسمه على le rapport، قالت لهم ما كانش عندنا الاكسجين. Il faudrait نقولوا بلي حنا اللي ما عندناش، ماهوش في l'hôpital اللي ما كانش الاكسجين، هنا اللي ما عندناش. وتحاوزت هذيك الطبيبة هذيك بصح كيما قال واحد فحله، فحله كيما قال واحد فحله. Oui بن عمي، اللي يجي الكل يقول لك ما نديرش اخويا، والله يكون نعرف ما نبقى بلا شي خدمه، والله العظيم والله نهضر الحقيقة. اللي يجي يكلخلكم، اللي يجي يكلخلكم خايف انت على روحك انت يا الناس ما تخدمش. واش ماتت ولا هاي ما تخدمش الناس؟ واش صرا لها؟ واش صرا لها؟ يا غدوه ربي ينوب عليك بخدمة ولا تروحي تشوفي كاش خدمة اخرى ولا تشوفي كاش خدمة اخرى. واش يا ابن عمي، واحد كان يخدم معاكم ما تحشموش على عرضكم. ولو كان جيت انت يا المذيع تاع الصباح هذا اللي راك في la chaîne 4، انت اللي صرالك واش صرالك، تقبل انت واحد اللي يهضر عليك وما كان والو، كل ما صرا والو تقبلوا؟ اذا ما كانش عيطوا، عندكم ال portable تاع السيدة ولا تاع دارها ولا منا، عيطوا لها، قال ودي حنا نسمعوا في واحد الشائعات au moins تفندوا. قال لا، قال ما كانش، خاطر ساعة ساعة les réseaux sociaux ما تمنوهمش، ساعة ساعة يكتبوا n'importe quoi. Mais انا ما نظنش كان n'importe quoi، parce que من الصباح من يامس الخبر لليوم ما يكونش فيها تفنيد، ما يكونش فيها تكذيب، ما يكون فيها والو. على كل حال هذه المخلوقه هذه ربي يرحمها، وكما قلت لكم ما تكونش هي الاخيره، باش نتفاهموا مليح، ما تكونش هي الاخيره. مادام الناس هذو تاع ال pouvoir راهم حاكمين في ال fauteuil نتاعهم لا يطير، قاعدين هكذا وقاعدين يبزنسوا بالدين وقاعدين يبزنسوا بالماضي كيف اسمه الثوري، راهي ما تبدلش الحاله، ما تبدلش الحاله. خاطرش هذا السيد اللي قتل هاد المراة هذه وهذا السيد اللي قتل المراة تاع البارح في تبسه اللي قتلها، قال لك سبحان الله، قال لك من بكري، قال لك طالقوا سي محمد وعاودت رجعت له مسكينه الزواليه هذه. هاي ها اليوم لو كان جات هاد المراة هذه في دولة اوروبيه، في دولة اللي عندهم الحق وعندهم القانون، والله العظيم هادو الناس هادو تاع الدولة هما اللي حاكمين، هما اللي رايحين يسلكوا. خاطرش normalement كي طلقت، لو كان جات طلقت والدولة هزتها en charge، ها الدولة هزتها en charge وعطاتها سكنه وعطاتها الولاد نتاعها، وقت كيما قال واحد ودات ولادها تقراو ويقراو وهي دبروا لها خدمه، والله ما ترجع لهم. ما طلقت الا كاينه مشكل، ما فيهاش البربوشه هذيك، البربوشه تاعها هذه ان شاء الله يا ربي ترجع له، ما على باليش واش ترجع له في كرشو. انتم الناس ما عرفوش يصرالهم وتجيو انتم باش تضربوا البربوشه، قال يا عف الله على نسلف. هاو عفس الله على نسلف. ها هي ها البارح ضربها مع بقداش، ضربها ب marteau ولا ضربها مع بقدا ولا منا، قتلها مسكينه. شفتوا كيفاه الغلطات اللي راكم ديروا فيها. Autrement المراة طلقت يا خويا، ماكش انت، ماهوش هو كيما قال واحد اللي غير هو الراجل وهي ماشي غير هي المراة. انت روح الله يسهل عليك يا خويا، وعندك نساء بزاف، ها روح ربي يطيحك في واحدة بنت حرام، انت ترقد وهي جات تنحي لك راسك تلوحو في الزبل. ها بصح المراة مسكينه هذه اللي قتلتها البارح ما كانت تمنع، كانت تمنع وخلاص. Non يرجعوها ماليها في عقابها، الجيران في عقابها، الاخرين في عقابها. يعني علي الشيطان يا الشيطان راه ما كانش يا ناس. انتم ما تفهموش ولا يا راس ما نعرفش نقول لكم، ما تفهموش ولا الشيطان n'existe pas. راه مخير فيكم اليوم، نتحداكم هذول اللي راكم تقولوا هذا واش قاعد يقول، ينعت لي كاش ما كان خطره ولا باللي شاف شيطان. الشيطان هو l'être humain، c'est l'être humain هو الشيطان اللي قتل هذه المراة هذه، هو الشيطان. وين هو الشيطان هذا؟ وين هو الشيطان؟ وين هواك؟ ولا هذاك اللي داروه العربية السعودية حجره ويقول لكم روحوا ضربوها والشيطان ضربوها، يتمسخروا بكم وانتم تمدلوهم في الدراهم. هذاك هو الشيطان، هذاك هو الشيطان. راكم نتوما premièrement هاد الناس هذو اللي قاعدين اللي يقتلوا ويذبحوا ويديروا، هذوك هما الشيطان. الشيطان ما كانش، il n'existe pas، il n'existe pas الشيطان ما كانش. وين هو الشيطان؟ نعتونا ترى وين كاش خاطر انت كاع انت الشيطان عدى عليك. هذوك بالك اللي عداو عليك الناس هذوك اللي يديروا les êtres humains، اللي يديروا la violence ويضربوا الناس ويسرقوا، هذوك هما الشواطن، هذوك اللي معاكم، هذوك هما الشواطن. Mais الشيطان réellement n'existe pas. وعلى هذا قلنا لكم le code de la famille هذا، هذا le code de la famille لازمكم يا نساء تخرجوا. لو كان تخرجوا يا نساء نخرجوا معاكم حتى حنايا. Il faudrait annuler هاد le code de la famille اللي داروه الناس اللي يحبوا يحكموا الكرسي باش ما يروحوش من الكرسي. Il faut l'annuler. المراة ماهيش esclave، المراة كي الراجل. اللي يقول لك المراة ماهيش كي الراجل راهو عنده في المخ نتاعو الزبل. اللي يقول لك الرجال قوامون على النساء والمراة راهي ضعيفة، وراهي انت اللي ضعيف، ضعيف مش في قضية في جسمك ولا قضية، راك ضعيف في المخ نتاعك. هي خير منك، هي خير منك، انت ضعيف في المخ نتاعك، oui ضعيف في الشخصية نتاعك. Mais ماهيش ضعيفة المراة. المراة كيفاش المراة تسوق في الميك طالعه الاخر وانت تقول لي ضعيفة؟ فاش ضعيفة؟ هي خير منك، فاش ضعيفة؟ المراة تفكر فيك وتشرف فيك، وانت يا تدخل القهوة تروح تقمر ولا تروح تلعب الرامي وتلعب منها وتجي تلقى مسكينه راحت دارت الخبيه وشرات الغدا وشرات منها وجات من الخدمة مسكينه يلاه دير في الغدا، ومن هنا باش تجي انت تاكل وتقول ضعيفة، وانت قاعد طول النهار طالع حابط وتدي لها في دراهمها وتقول ضعيفة. ياك انت اللي ضعيف ماشي هي اللي ضعيفة. وتدرقوا ورا الدين ديما، à chaque fois كل حاجة تجيبوا قال ربي قال ربي قال ربي، ربي حاشاه، ربي ما يقولش هالشيء هذا. انتوما اللي درتوها هذا الدين هذا، مش ربي اللي دارو. الدين عمره ما يقول باللي المراة راهي ضعيفة ولا المراة ضربوها ولا المراة كيما قال واحد انت عندك الحق تدي 4 نساء وهي ما عندهاش حق تدي وما نعرفواش، انت عندك الحق تروح تلقى نور ما عرف كيفاش يعيطوا لها حور العين هذه في يوم القيامة وهي ما عارف وين تروح هي، وقيلا تقعد تراب هي هكا. انا ما قلتلوش باللي المراة كي تموت خلاص تولي تراب، ما عادش ما تروح لا للجنة لا للنار لا والو، تبقى خلاص. Mais واش من عقل اللي عندكم انتم يا ابن عمي؟ حتى العقل تاع الحيوانات والله غير خير منكم. والله العظيم je suis désolé de dire ça، mais والله العقل تاع الحيوانات. هاكم شفتوا هذاك الخروف البارح كيفاش قاعد اللي درتو في الفيسبوك، كيفاش هذوك يتقابضوا وهو يجي يفرق ما بيناتهم، parce que يعرف خير منكم. ما تنحاش la violence، ما تنحاش la violence. وهذه تنهينان شو عليها كيما قلت لكم البارح، ما زلت نقول لكم تنهينان ما تكونش هي الاخرى. خلاص مازالوا يزيدوا يموتوا les femmes، مازالوا يزيدوا يقتلوهم les femmes. علاش؟ Parce que حتى كيما قلت لكم هاد الناس هادو اللي يقتلوا حتى هما راهم ضحايا، راهم ضحايا نتاعكم تاع ال pouvoir. ضحايا نتاع ال pouvoir اللي قاعد يتمسخر بهم، ضحايا نتاع المجتمع، ضحايا نتاع حتى نتاع la famille نتاعها، ضحايا. قراو في l'école تاع algérienne، في l'école algérienne اللي يهضروا غير بالعنف، يهضروا غير بالقتيله، يهضروا. انا نشفى عليها كنت صغير يقولوا لي كيما هكا، لو كان تحكم واحد في داركم اذبحوه، لو كان تحكم اختك مع واحد ذبحها، لو كان تحكم امك مع واحد قتلها. كانوا يقولوا لنا كيما هاك، كانوا يقولوا لنا كيما هاك. C'est normal. وتجي تخش l'école، تجي تقراو اليوم هازين من التربية دينيه، ها غزوة بدر وغزوة ما عرفوا شي هو، ودخلوا عليهم وضربوهم، وتشوف غير في التمرين كيفاش يطايروا وكذا. C'est normal كي تقري الناس كيما هكا، واش راح يروحوا يديروا؟ انت تقريهم كيما هكا وهما يروحوا يهزوا نوار، قال لا هذا كل اللي قريناه نخليوها à part ونروحوا. قريتهم كيما هكذا، c'est normal. قريتهم كيما هكذا يبقاو كيما هكا، يبقاو كيما هكا. La théorie يروحوا يديروها في la pratique، c'est tout. هذا السيد هذا ربي يساعدنا، ما على باليش على واش قتل هذا المراة هذه مسكينه، mais راهو تعلم في l'école، تعلم في l'école، c'est tout. المراة ما ديرش الغدا يقتلها، المراة ما ديرش الفطور يقتلها، المراة تهضر مع واحد يقتلها، المراة تروح مع واحد يجي يقتلها. لا mais نتوما واش هما؟ نتوما vous êtes des monstres يا ابن عمي، mais vous êtes des monstres والله العظيم. بكي نسمعوا يهضروا على les monstres، y a pas de monstres، y a pas le diable ما كانش، les monstres ما كانش، نتوما les monstres وانتوما les diables، نتوما les plus grands diables اللي يعرفهم كيف اسمه le monde، نتوما. Je parle الناس اللي تذبحها والناس اللي تقتل والناس اللي يقول لك اضرب والناس اللي يقول لك انت بالكلمه، سمحوا لي بالكلمة هذه، انت طحان، انت طحان، انت. Ah bon، ah bon، الفحل فيكم والراجل فيكم هو اللي يضرب المراة، الفحل فيكم والراجل فيكم هو اللي يقتل المراة، هذه هي الفحل، هذا هو الفحل. Mais اسمحوا لي، اسمحوا لي، اذا هذه هي اسمحوا لي، ما عندي ما نقول لكم، انا نسكت خير، ما عندي ما نقول. يا ولدي انت الفحل، انت الناس كل تقدر تقتل، الناس كل تقدر تضرب، الناس كل تقدر تسب، الناس كل قد... بصح كاينه ناس متربيه ما تقدرش، كاينه ناس عندها في المخ نتاعها يقول كاين من انا السيد اللي قتل ولا اللي ضرب راهو مجنون، c'est un malade، c'est un malade وانسان مش متربي. وانا كيفاش انا تحبني نطيح ال niveau نتاعي انايا؟ دوكا نروح انا لواحد في ال commentaire سبني في ال commentaire، نروح حتى نولي نهبط لل niveau نتاعو ونطيح نسب فيه حتى انا، يعني نسمى كيما هو، اما حتى انا كيما هو، ما كاينش فرق بيني وبينه، ما كاينش فرق. انا واحد يسبني في ال commentaire نعدي ندير روحي ما شفتوش بكل، اذا كان فيها سبه مش مليحة نطلق عليه بعد ن supprimer، supprimer وخلاص. ولا اذا مش يعني يسبني يعني حاجة صغيرة نكتب له ربي يهديك ونخليه في الامان، ولا نقول له يا ولدي انت باش تسبني ولا باش تسبني اكتب لي رايك انت برك ونحترم رايك اخويا وخلاص، وانت احترم رايي واش قلت لك وخلاص، c'est tout. كي تسبني يعني انا مانيش قادر نسبك انا، ولا مانيش قادر نقول لك حوايج اللي عمرك ما سمعتهم في حياتك. بصح انايا l'éducation تاعي تربيتي، ها ما نقدرش اني نروح نهبط ال niveau نتاعي انا ونعاود نولي حتى طفل صغير ما يقولش كيما هكا. Mais c'est pas normal، c'est pas normal يا ناس. وانا نزيد نعطيكم حاجة يا ناس، اسمعوا مليح يا الجزائريين، راهو لو كان يبقى ال pouvoir هذا كيما هكذا راكم مازلتوا تجيبوا سنوات وسنوات وانتم في الدمومات وفي القتيلات وفي الذبيحة وما عندكمش الحليب وما عندكمش. علاش؟ Parce que هال pouvoir هذا من 62 لليوم وهو ادى الجزائر للخلا. هذا باش نقول لكم، ادى الجزائر للخلا. قريب ناس يقولوا يا ولدي والله غير ندمنا على الاستقلال. وعلاش راحوا؟ علاش راحوا الناس طاروا، راحوا ضحاو بنفوسهم باش جابوا لنا هاد الناس هادو؟ علاش ما خلاوش فرنسا هنا خير؟ والله كانوا يوم يقولوا كيما هكا، لو كان قالوا كان جات فرنسا اليوم هنا والله ما رانا نضربوا في ال devises ورانا لاباس علينا، ورانا الناس راهي تموت في البحر باش تجي عندنا. Et c'est vrai، et c'est vrai. مال العلماء المجرمين، مش نقول لهم المسلمين، عندهم الحق كي يطلبوا واحد الوقت من فرنسا الاندماج، عندهم الحق. ما طلبوهاش باش تروح، قال لهم حنا ما نحبوش تروحي، حنا نحبوا نندمجوا معاكم ونوليو حتى حنا des Français وخو هذا هو وخلاص. Ils ont raison، عندهم الحق، parce que على بالهم اليوم هاكم تشوفوا Calédonie ولا في هادو عياو فيهم les Français. يا ناس قال لهم ديروا باش تروحوا تديو الاستقلال على روحكم، قال لك لا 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 لا. المهم داروا deux fois هما يديروا في واش يقولوا référendum، ها في الانتخابات ومنا باش يخرجوا وحدهم، ويخرجوا 54 60% non. كي سقساوهم قال لهم انتم علاه؟ كي قال لهم non، هو تحبوا نرجعوا كي الجزائر؟ والله هكا بعد قال لهم تحبوا نرجعوا كي الجزائر ولا vous êtes des malades ولا كيفاش؟ الناس عندهم الحق، الناس قاعدين يضربوا في l'euro لاباس عليهم وقاعدين كيما قال واحد بلاش ما يخدموش يضربوا في l'euro وقاعدين والدولة قايمة، ها حبيت. حبيتوا نوليو كيما حنا نجريو فوق في عقاب ال sachet تاع الحليب على 5 تاع الصباح؟ حبيتوا حنا كي نشوفوا الكيلو تاع السميد عاقب ونهزوا الطاكسيات ونطيروا في عقاب ونشوفوا وانا جاي يحبس باش نقولوا ولدي يعطينا شكاره نتاع السميد؟ يا ابن عمي، يا تشوفوا كيفاش عايشين، روحوا تشوفوا انتم اليوم les Français كيفاش راهم عايشين، روحوا تشوفوا الحركة اللي راحوا مع les Français كيفاش راهم عايشين، روحوا تشوفوهم اللي تسبوهم انتم، روحوا تشوفوهم كيفاش عايشين. حتى اللي ما يخدمش يدي 4 ملايين جزائرية كل شهر وقاعد، هذا وحده وحده بركه، وكلش تاعو خالص، الكرا خالص، الضوء خالص، الماء خالص، الطبيب خالص، ال spécialiste خالص، كلش خالص. حتى الحيوان تاعو ما يجيبلوش من برا، يروح يجيب له من ال magasin. حيوان تاعو عنده قطة ولا عنده كلب ياكل من ال magasin، ما ياكلش من الفضلة هذيك، محال. وحنايا الحليب ما عندناش، الماء ما كانش 15 يوم، الماء ما يجيش، الناس طاح عليها. غير قبيل راك تشوفوا كيفاش poteau ومازالوا يهضروا، مازال ذاك البطاش هذاك يهضر بطاش هذاك يا جماعه، يهضر يقول لهم انا او جا كيف اسمه l'ambassadeur تاع فرنسا ويقول باللي واش يقولوا حنا وما عرفوش هو. يا راجل روح اخدم بلادك، اخدم بلادك. فرنسا راحت من عندها ما عرف قداش، لو كنت تحاولهم اليوم وتروح تجي تطلب منهم السماح ما يرجعوش. اخدم بلادك، اخدم هذيك الحاجة هذيك اخدمها. وكي جاك l'ambassadeur تاع فرنسا نعتلو، قول له ارواح سي محمد ارواح، هاك شوف هذه خليتوها ريبه، هاك تشوفوا كيفاش عدلناها وخدمناها خير من تاعكم، ها هو الاستقلال واش درنا به. انت مش قادر تخدم حتى حاجة وتبلاكي، ها واش قال لي l'ambassadeur، ها واش قال لي l'ambassadeur، هذا كله باش يصفقوا عليك. انا وتجي تقول لهم انا عربي امازيغي، شوف هذيك الهضرة هذيك، mais تهضر مع من انت؟ لو كان جيت تما sur ال plateau معاك انت يا سيدي نحبسك، نقول لك اسمح لي يا سي محمد، وضح مليح وضح. انت يمنا تقول انا امازيغي ومن بعد تقول انا عربي امازيغي، كيفاش انت عربي امازيغي؟ comment؟ كيفاش؟ باباك امازيغي وامك عربيه، c'est-à-dire هكا حبيت تقول ولا؟ حنا ما عرف حتى لو كان هكاك راك باباك لازم كيما قال واحد، حنا نقول البي هو اللي تمشي به، mais ça va pas non. شوفوا قبيلت واش طرا انا، شوفوا انس كيفاش واش طرا قبيلت، وانتم تقولوا باللي حنا في الجزائر وحنا كذا وحنا كذا، حنا في استقلال وحنا، شوفوا واش طرا انس. هاي سيدي اسمعوا شوفوا. هاي اسمعوا بتشوفوا، شوفوا برك كيفاه يعني هذه حادثه صارت الصباح هذه، هاك تشوفوا كيفاش انسان يبكي مسكين، يبكي بحرقه، هاك تشوفوا. خوتي السلام عليكم، هاكو تشوفوا هنا بلاصة نسكنو في حي باش جراح، هاوليك جاو يخدموا لنا ديك، جاو يرموا التراب، هاكو تشوفوا قاسوا لها ال poteau، هاوليك ال poteau ها بالعين الاعتبار، هاوليك وين يبدا هذا اللي راهو مرمي في الارض كان مسير به هذا للديار، هاوليك شوفوا exact وين راهو رايح، هاوليك شوف ونفصليه مسيد، هاوليك المسيد، هاوليك الخيط، شوفوا الخيط، هاو ال poteau. بارطاجيو خاوتي الله يحفظكم، بارطاجيو الله يحفظكم. راكو تشوفوا خوتي، بارطاجيو الله يحفظكم، بارطاجيو. جاو يخدموا، راكو تشوفوا الوضعية، شوفوا الوضعية تاعهم. والدار مسيربي ما لقيتش واش نهضر، ما لقيتش واش نهضر. راكو تشوفوا جا السيد يرمي، هاوليك هاو الكاميو اللي طيح لي، اللي طيح الخيط، دخل fonce، دخل vitesse، دار كي دار الكاميو طيح ال car الطونوبيل. هاكو تشوفوا، بارطاجيو خاوتي، قدر الله ما شاء الفعل، mais تغيظك عمرك تشوف حالة هكذايا، تغيظك عمرك. قولوا لي برك تروح حتى تسترزق، تجي تلقى الطونوبيل تاعك رايحة، هاي ليك. هاكو تشوفوا يا خاوتي، جايين يجروا يرموا التراب، وهضرنا ديكلارينا قلناهم قاعدتك، هضرناهم قاعدتك. هاكو تشوفوا وين جايين يرموا التراب، هاو التراب، هاكو تشوفوا التراب وين يا حيام يرموها. هاكم تشوفوا كيف السيد مسكين يبكي بحرقه، يبكي بحرقه. Et encore, الحمد لله. Il faut dire merci, bon Dieu, il faut lui dire merci. Il faut le remercier, le bon Dieu. هذا ال poteau هذا كون جاو خارجين ولاد من l'école المسير وطاح عليهم. لو كان طاح على ناس مساكن هما يمشيو، وكانت la voiture فيها الناس. هاكم شفتوا يا ناس، ومازالوا الناس تسب في فرنسا. شوفوا انتم في فرنسا طيح poteau كيما هذا في فرنسا. شوفوا انتم كيما قلنا لهم يا ولدي ال poteau هذا راه راح يطيح وما جاوش خلاص وما على بالهمش بينا. هاكم تشوفوا، هاي سيدي. يعني vraiment c'est n'importe quoi. ما كينا ما نهضروا على كل حال. حنا مش هذا هو الموضوع نتاعنا. حنا على بالنا بلي الجزائر مخوذه، حنا على بالنا بلي الجزائر مخوذه كما قال واحد، ماهيش راح تعدل. حنا نهضروا على المراة مسكينه اللي واش صرالها في هذه البلاد اللي عيطوا لهم مسلمين، في هذه البلاد اللي عيطوا لهم مسلمين، واللي قاعدين يقولوا باللي حنا رانا مسلمين ونصلي ونخافوا ربي. المراة مسكينه مديرينها esclave، مديرينها esclave. هذا يضرب، هذا يكسر في خشم مرته، هذا يضرب في اخته، هذا يذبح في خالته، هذا من هنا وهذا من هنايا. علاش؟ parce que حقروها المراة مسكينه، حقروها المراة نتاعها مسكينه، حقرها الجزائرية. Alors لو كان تروح المراة الجزائرية تشوفوها كيفاش عايشه في l'Europe، والله لا ينجم يمسلها واحد شعرها نتاعها. والله يا ناس، انت اللي نهضر معاك، انت اللي تضرب في مرتك، وانت اللي تعنف في اختك، وانت اللي تضرب في امك وتحوس في امك، ولا تقول لها خرجي عليا، ولا تقول لها ديري ولا منا. والله جيت في فرنسا والله ما تقدر تقول لها نفس الكلام عند هذو اللي تعيطوا لهم انتم كيف اسمهم كفار. مش غير في فرنسا، في بلجيك، في ايطاليا، في l'Europe كامل، عند les occidentaux، عند ولاد عيسى، والله ما تنجموا تمسوها بشعرها. انت الراجل اللي تهضر معاك يضرب مرتك، والله غدوه يطيحوا عليك، والله يجيبوك يكتفوك كي كيما الاخر ويديوك ويزيدوا يعطيوك اخر افاتيسمون، ويزيدوا يعطيوك يقول لك تروح تداوي، وكل شهر تدي ال certificat médical لل procureur باللي راني لاباس عليا. Autrement والله لا تخرجها من الحبس، والله ترشى في الحبس، والله ترشى في الحبس. على كل حال كما قلنا لكم، وكما مازال نزيدو نهضروا على المراة مسكينه والتعنيف اللي راهو صاري لها. ماهوش غير اليوم، ماهوش غير غدوه، ماهوش مازال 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 مازال. Tant que الناس اللي حاكمين فينا هذو ما حبوش يفهموا، وما حبوش كيما قال واحد يخليو البلاد t'avancer باش تولي بلاد كيما البلدان كل البلاد الاوروبية، كي البلاد يعني اللي عقبوا اللي ما عادش نحاولوا العنف عليهم، حتى العنف اللفظي، même la violence verbale ما عادش يقولوها، c'est fini. خاطرش لو كان واحد يشكي بك يقدر كيما قال واحد يحكم عليك، ويقدر كيما قال واحد la justice كيما elle va te punir. ها ما نجموش حنايا نوليو كي البلدان هذو tant que عندنا ناس يحكموا فينا صحاب اللحي، يضرب اللحية نتاعو لهنايا ويجيب لك النسخة ويبدا يقول لك يحب هو زعما شغله، وربي العالمين هو اللي بعثوه وقال له دير كيما هكا ودير كيما هكا. ما نجموش، impossible، impossible. Le seul moyen كيما قلت لكم يا ناس هي الانشاء دولة لائكيه علمانية. الدولة هذه علاش؟ Parce que الدولة العلمانية ما تسمحلكش باش تبزنس بالدين، والو يا niet. الدولة العلمانية تقول لك روح تخدم، واذا تحب تجي تحب تخدم انت ثاني جيب الدبلوم نتاعك وروح. هكا واش تقول لك الدولة العلمانية. هذه هي الدولة العلمانية. الدولة العلمانية ما تسمحلكش باش تنجم تدي الدراهم باسم الدين كما يديروا les charlatans هذو اللي قاعدين يضربوا فيها الحي والقناطر، ولا النساء هذو اللي يعيطوهم مع المرشدات ولا ما عرف واش، ويجيو يديو الدراهم على الناس. On dirait راهو ربي سبحانه هو اللي بعثهم، هما راهو ما كان والو. يبزنسوا ذا تبزنيس بالدين. الدولة العلمانية ما تخليكش، تمنعك كيما في l'Europe. حتى في l'Europe كان واحد الوقت كيما حنا يبزنسوا بالدين، الناس الكل يحبوا يكونوا des papes، الناس الكل يحبوا يكونوا، والناس ما تفهمش باللي le pape هذا اللي الناس راهم كل يركعوا عنده ويهز la croix ويبدا يقول للناس vous êtes bénis، vous êtes bénis. هذا بعده يبزنس بالدين هو بعد، باش ما تقولوش الناس هذا السيد هذا يهضر على الاسلاميين ما يهضرش على الاخرين، حتى الاخرين راهم يبزنسوا بالدين. Parce que السيد اللي يهز la croix هذيك ويجي يقول للناس au nom du Père، du Fils et du Saint-Esprit، كيما قال واحد vous êtes bénis، واش يقولوا mon fils. ها. هذا السيد يدير كيما هكا le pape هذا، هو بعد يبزنس بالدين. علاه باش يبزنس بالدين؟ انا نقول لكم tout de suite علاش. شكون اللي حطوا le pape هذا؟ هاي خلي rapidement ن expliquer لكم انا شكون اللي حطوا le pape، qui c'est؟ يا اخي انتخبوه نتاعو les curés، وهذوك هما اللي ينتخبوا في بعضهم، اللي هذوما اللي ينتخبوا بعضهم يحطوا واحد باش يمثلهم. هذا السيد le pape هذا c'est vrai يمثل هذا الناس هذو، يمثل هذا الناس هذو، ما كاينش مشكل. Les chrétiens يمثلهم le pape، هذه je suis d'accord، parce que الناس انتخبوا عليه، هذه oui je suis d'accord. بصح ما يمثلش الدين. شكون اللي يمثل الدين؟ ربي سبحانه هو اللي يمثل الدين. عندك اذا le pape هذا هو كيما انا كيما الناس الكل، être humain. اذا le pape هذا بعثه ربي، oui هذاك نستعرفوا به نمشيو وراه. Mais le pape ما بعثوش ربي، le pape انتخبوا عليه باش يمثل. شوف الناس كيف ما تفهمش، الناس انتخبوا عليه باش يمثل les chrétiens، الصبح ولا يحب يمثل الدين. شوفوا l'erreur اللي يديروا فيها هذو الناس اللي تبزنس بالدين. Voilà هاد الناس، que ce soit les chrétiens ولا les islamistes ولا les كيف اسمهم هذو les orthodoxes ولا les chrétiens، هذو كل يجيو باسم الدين ويقول لك انا نديروا هذه ونديروا هذه ونديروا هذه ونديروا هذو. هذا الناس راهم بزانسيه، يبزنسوا بالدين برك، هذا ما كان. ما عندهمش حق يهضروا بالدين. Le seul اللي عنده الحق يهضر بالدين هو ربي سبحانه عز وجل. Le seul اللي ينجم يهضر بالدين هو اللي رب العالمين فوضوا باش يهضر بالدين، كما دار على النبي عليه الصلاة والسلام، كما دار سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام، كما دار على سيدنا موسى Moïse، الانبياء. Oui هذا الناس ربي هو اللي كلفهم ونعتوا البرهان نتاعهم. سيدنا عيسى ما نعتش البرهان نتاعو كيفاش يقرا على الناس تموت وتتقعد، الناس تموت يقرا عليهم يتقعدوا. سيدنا عيسى، c'est-à-dire Jésus، ها هو البرهان. سيدنا موسى ما هزش العصا ضرب كيف اسمه البحر ولا ارض، هرب من فرعون باش ما يقتلوش مع القوم نتاعو. هاو البرهان باللي هادو الناس ربي العالمين اللي بعثهم. ما تجي انت تجي تقول لي انا اليوم تضرب لي لحية وتقول لي انا قال ربي دير هكا ودير هكا، وقال لك روح قول للناس. انت اذا انت قريت النسخة ولا قريت la Bible ولا قريت un livre sacré، دبروا، c'est-à-dire il faut l'appliquer عليك انت كذا حبيت انت appliquer واش يقول، بصح ما ت appliquer ش على الناس. الناس دبر راسهم، كل واحد يدير واش يظهر له، خاطرش انت ما تنجمش ت appliquer عليهم وتقول لهم ربي قال. شكون انت باش تقول لهم ربي قال؟ شكون انت؟ ما انت بعثك ربي هو بعث. شفتوا كيف الخلوطه اللي راهي صاريه؟ وهذه الخلوطه هذه جاية منين؟ جاية من الناس اللي تبزنس بالدين. لو كان غدوه نديروا العلمانيه، العلمانية دير stop لهذا الدين هذا. انا علماني، انا علماني، بصح ردوا بالكم يا ناس، الناس اللي راهم قاعدين يقصروا بكم ويتمسخروا بكم ويقول لكم هذا علماني راهو ملحد وراهو ما يستعرفش بالدين. انا نستعرف بالدين، انا مسلم، نستعرف بالاسلام ونستعرف بالدين كيف اسمه تاع المسيحي، ونستعرف بالاديان كاملة نستعرف بهم. انا مانيش ملحد. الملحد c'est il faudrait les respecter، دبر راسهم، هما اللي هما ما يستعرفوش. قال لك حنا ما نستعرفوش باللي كاين دين في هذه البلاد، ما نستعرفوا لا بالاسلام لا حتى بحاجة. هذو يعيطوا لهم الملحدين. عندك الناس اللائكيين كيما انا، هو اللي ما يقبلش تخلط لي شعبان ورمضان على بعضهم. هذه هي. ما نقبلش تجيني اليوم باسم الدين وتقول لي انا نقول لك دير هكا ودير هكا. ماشي انت تقول لي يا اخي الدين مش تاعك، الديانات كاملة لله. حنا نجيو نديروا la politique. Oui ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ما نطولش عليكم. اليوم حزنانين على الاخت هذه، la collègue نتاعنا، la consœur نتاعنا، الزميلة نتاعنا مسكينه، الله يرحمها ان شاء الله، ربي يرحمها ان شاء الله. والله غالب، هذه هي الدنيا، هذه هي الجزائر اللي ما حبتش تبدل، هذه هي الجزائر اللي ما حبتش تبدل كما قال واحد. ماشي اللي ما حبتش تبدل، الناس اللي حاكمينها اللي ما حبوش يخليوها تبدل. قيم ديال هنا.